قاد مقاومة شعبه 35 عاما. جيرونيمو زعيم هنود الحمر ونهايته المأساوية على يد أمريكا. على الرغم من أنني كبير في السن، إلا أنني أحب العمل ومساعدة شعبي بقدر ما أستطيع. كتب جيرونيمو محارب قبيلة الأباتشي الأسطوري هذه الكلمات وهو في الأسر، بعد أن قضى أكثر من 35 عاما من حياته يقاوم ويدافع عن شعبه. كان جيرونيمو يقاتل المكسيكيين الذين ذبحوا عائلته، وفي نفس الوقت طارده الأمريكيون باستمرار، وقبضوا عليه أكثر من مرة، لكنه كان يهرب من الأسر، حتى في المرة التي وافق فيها على السلام بعد ضغوط من زعماء قبيلته. غدرت به الحكومة الأمريكية وسلبته أرضه ومنحتها للبيض، فما كان منه إلا حمل السلاح، وطارده ربع الجيش الأمريكي. حينها تمكنوا من أسره للمرة الأخيرة، ليتحول المحارب والزعيم الذي كان يعيش هو ورفاقه في أراضٍ واسعة وخصبة إلى أسرى. وأمضى آخر 23 سنة من حياته يتم عرضه في العروض الترفيهية لتسلية البيض. ولد الرجل الذي سيصبح الزعيم الهندي الأكثر شهرة في التاريخ سنة 1829 ضمن قبيلة الأباتشي، والتي سكنت الأراضي التي تعرف اليوم بولايات نيومكسيكو وأريزونا، خامس وسادس أكبر الولايات الأمريكية اليوم. عند ولادته كان اسمه جويكيلا، والتي تعني الشخص الذي يتثاءب بلغة قبيلة الأباتشي. أما جيرونيمو فهو لقب عُرف به عندما كان شابًا، وقاد غارات الأباتشي ضد المكسيكيين الذين كانوا يغزون الأراضي القبيلة الأباتشي. ومصدر الاسم لا يزال موضع نقاش. يعتقد بعض المؤرخين أنها نشأت من صراخ الجنود المكسيكيين المذعورين للقديس جيروم الكاثوليكي عند معرفتهم بوجود جويكيلا المحارب الشجاع في ساحة المعركة، بينما يجادل الآخرون بأنه كان مجرد لقب مكسيكي أو خطأ لفظي لاسم جويكيلا. بغض النظر عن أصل اسم جورينيمو، فبعد سنوات طويلة من وفاته أصبح رمزا لشجاعة خلال الحرب العالمية الثانية. وصرخ المظليون جيرونيمو قبل أن يقفزوا من الطائرات إشارة إلى شجاعته. عندما كان طفلا كان على رأس جيرونيمو وأي طفل من قبيلته مكافأة مالية تساوي $100 مقدمة من الحكومة المكسيكية، مع أنه لم يقم بأي عمل ضدهم ولم يرتكب أي ذنب سوى أنه كان من قبيلة الأباتشي، الذين كان عليهم أن يدافعوا عن أنفسهم ضد الجيش المكسيكي والأمريكي في نفس الوقت. فوضع الجيش المكسيكي مكافأة لأي شخص يقتل أفراد قبيلة الأباتشي، بينما كان الجيش الأمريكي يقوم بحرق قراهم وتهجيرهم. في السن 17 أظهر جيرونيمو شجاعة كبيرة كصياد، وكان معروفا بين قبيلته بقدرته على الصيد وشجاعته. وكان أيضا معالجا تقليديا بين أبناء قبيلة الأباتشي. تزوج وأنجب 3 أطفال بعد علاقة حب طويلة. عاش حياته بهدوء رغم الظروف الصعبة والهجمات الجيش الأمريكي والجيش المكسيكي. في صيف عام 1851 تغيرت حياة جيرونيمو إلى الأبد. تحول الرجل اللطيف المسالم إلى محارب دموي شديد العزم على الانتقام، وتشتعل في قلبه نار لا تنطفئ لقتل أعدائه. خلال فترة الصراع المرير بين الأباتشي والمكسيكيين، كان أفراد من قبيلة الأباتشي يشنون غارات على المستوطنات المكسيكية والمزارع القريبة لجمع الخيول والمؤن. فقرر الجيش المكسيكي الإغارة على مخيمات القبيلة الأباتشي، بينما كان جيرونيمو والعديد من رجال قبيلته في رحلة تجارية. قام العقيد المكسيكي خوسي ماريا كاراسكو ومفرزة من حوالي 400 من الجنود المكسيكيين بنهب المخيم الذي يعيش فيه جيرونيمو وعائلته، فحرقوا خيامهم وذبحوا العديد من السكان المخيم من النساء والأطفال. عندما عاد جيرونيمو في وقت لاحق من تلك الليلة، وجد والدته وزوجته وأطفاله الثلاثة قد قتلوا جميعا. قال في سيرته الذاتية عن تلك اللحظة: لقد فقدت كل شيء. بحزن شديد أحرق جيرونيمو ممتلكات عائلته وفقا لتقاليد قبيلة الأباتشي،
وتوجه حزينا إلى أعماق الغابة. وعاد بعدها وادعى أنه سمع صوتا قال له: لن يقتلك أي سلاح مطلقا، سأبعد الرصاص من البنادق عنك، وسأرشد سهامك. بعد المجزرة، أقسم جيرونيمو على الانتقام من المكسيك، وسرعان ما طارد قتلة عائلته وقتلهم، ثم كرس حياته للانتقام، وقاد سلسلة من الغارات الدموية على الجنود المكسيك ومستوطناتها. وذكرت بعض الروايات شجاعته وأسلوبه القتالي الشرس، فلم يكن يعرف كيف يستخدم السلاح، لكنه كان يركض نحو عدوه في نمط متعرج، متجنبا رصاصهم حتى يقترب بما فيه الكفاية ليطعنهم بسكينه. لقد أخاف أعداؤه المكسيكيين لدرجة أنهم بدأوا في الصراخ: جيرونيمو! يعتقد البعض أنهم كانوا يصرخون بالكلمة الإسبانية لجيروم، وأنهم كانوا يطلبون المساعدة من القديس جيروم للهرب من غضب جيرونيمو. كتب لاحقا: لقد قتلت العديد من المكسيكيين، لا أعرف كم العدد، بعضهم لا يستحق العد. وقال أيضا: لم أشعر بالرضا مرة أخرى في منزلنا الهادئ، لقد تعهدت بالانتقام من الجنود المكسيكيين الذين ظلموني، وكلما رأيت أي شيء يذكرني بالأيام السعيدة السابقة كان قلبي يتألم للانتقام من المكسيك. بعد نهاية الحرب المكسيكية الأمريكية، استولت الولايات المتحدة على مساحات كبيرة من الأراضي من المكسيك، بما في ذلك مناطق التابعة لقبيلة الأباتشي، ومدفوعين باكتشاف الذهب في تلك الأراضي أو مصادرتها للزراعة. تدفق المستوطنون والعمال المناجم البيض إلى الأراضي جيرونيمو بدعم وحماية من الجيش الأمريكي. وبطبيعة الحال، تصاعدت التوترات وصعدت الأباتشي هجماتها، والتي تضمنت نصب الكمائن على العربات والقطارات. لكن رجلا يدعى كوتشيس، وهو أحد زعماء القبيلة وكان والد زوجة جيرونيمو، وشخصية حكيمة ومحترمة بين أفراد قبيلته ولد جيرونيمو أيضا، توقع كوتشيس أن قبيلته لن تستطيع قتال الجيش الأمريكي للأبد، وأن الأطفال والنساء سيتم قتلهم كما فعل الجيش المكسيكي سابقا. في سنة 1872 دعا كوتشيس جيرونيمو إلى وقف حربه التي استمرت عقدا من الزمن مع الأمريكيين، ووافق على إنشاء محمية لشعبه على قطعة أرض صغيرة من ممتلكات قبيلتهم، وترك الباقي للمستعمرين البيض، على شرط وقف الحرب بين الطرفين وترك هنود الحمر يعيشون بسلام. وافق جيرونيمو على الفكرة لأنه يحترم كوتشيس، لكن في غضون بضع سنوات فقط توفي كوتشيس، ونكتت الحكومة الفيدرالية اتفاقها، ونقلت قبيلة جيرونيمو إلى أرض وعرة مختلفة حتى يتمكن المستوطنون من الانتقال إلى الأراضي المحمية التي تم تخصيصها لقبيلة بحسب الاتفاق. أدى هذا الفعل إلى إثارة غضب جيرونيمو، مما أدى إلى بدء جولة جديدة من القتال. هرب جيرونيمو من المحمية مع بعض المحاربين الأشداء من قبيلته، وخلال العقد التالي كان يهاجم القوات الأمريكية حتى ذاع صيته في كل البلاد، وكتبت الصحف عنه. ورغم المطاردة المستمرة، ساعدته معرفته بالتلال المحيطة على الهرب من مطارديه، ومع أنهم تمكنوا عدة مرات من القبض عليه، لكنه كان يتمكن من الهروب في كل مرة، وأصيب عدة مرات بالرصاص، لكنه كان يتعافى، حتى انتشرت أسطورة أنه رجل لا يمكن قتله. فكانت الحكومة الأمريكية والجيش الأمريكي في موقف حرج، وقرروا القبض عليه بأي ثمن. في سنة 1886 أجبر الجنرال جورج كروك جيرونيمو والذي كان عمره 56 عاما على الاستسلام، ولكن في اللحظة الأخيرة هرب جيرونيمو مع 40 من أتباعه تحت جنح الظلام، حيث قام 5000 من الجنود الأمريكيين، وهو ما يقارب ربع الجيش النظامي الأمريكي، و3000 مكسيكي بملاحقة الفارين. صمد جيرونيمو وأتباعه لمدة 5 أشهر قبل أن يسلم نفسه بعد محاصرته، وانتهى الأمر بجيرونيمو ورفاقه الأسرى في السجن. أمضى جيرونيمو أكثر من 14 عاما لاحقا في الأسر،
ولم ينقل من سجنه إلا من حين لآخر للرحلات التي وافقت عليها الحكومة لعرضه في العروض الترفيهية تحت حماية مشددة والعروض الغرب المتوحشة، حيث تم عرض الزعيم الذي لا يهزم في يوم من الأيام للزوار بشأنه شأن العروض المسرحية. وحتى تم جلبه في حفلة تنصيب الرئيس الأمريكي تيودور روزفلت. وخلال وجوده مع روزفلت في البيت الأبيض، حاول جيرونيمو الدفاع عن قضيته وطلب من الرئيس السماح له وأتباعه بالعودة إلى الأراضي أجدادهم. ناشد جيرونيمو والدموع في عينيه: افتحوا الحبال من أيدينا. رد روزفلت: جيرونيمو لديه قلب سيء، وأن شعبه ليسوا هنودا صالحين، ورفض طلبه. بعد 35 عاما من الكفاح والمقاومة، أمضى الزعيم الشجاع آخر 23 عاما من حياته أسير حرب، وتوفي بسبب التهاب رئوي في سنة 1909. كانت كلمات جيرونيمو الأخيرة قبل الموت: ما كان يجب أن أستسلم أبدا، كان يجب أن أقاتل حتى النهاية. حتى بعد وفاته لم يترك جيرونيمو يرتاح في قبره، وقام بريسكوت بوش سنة 1917 وهو والد الرئيس الأمريكي الأسبق جورج بوش وجد الرئيس جورج بوش الابن، بمساعدة مجموعة من أصدقائه، بنبش قبر جيرونيمو وسرقة جمجمته، بهدف وضعها في مقر جمعية الجمجمة والعظام السرية، والتي ينتمي لها بريسكوت بوش وابنه وحفيده. ولا تزال جمجمة جيرونيمو لغاية اليوم من بين الآثار التي تحتفظ بها أخوية الجمجمة والعظام في مقرها. وفي سنة 2009 رفع أحفاد جيرونيمو دعوة قضائية لتسليم الجمجمة إليهم، لكن دون جدوى. في الأخير، ما رأيك بحياة الزعيم الهندي الأكثر شهرة في التاريخ جيرونيمو؟ وهل كان عليه حقا أن يقاتل حتى النهاية؟ شاركوا آراءكم معنا في صندوق التعليقات. إلى هنا ينتهي هذا الفيديو، أتمنى أن ينال المقطع إعجابكم، ولا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك بالقناة لخاصية الجرس ليصلكم كل جديدنا. دمتم بأمان الله وحفظه. إلى اللقاء. شكرا لكم.